الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. زين بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. يا قلبي طاير من ضلوعي، أزرع من دموعي، يحكي عن موضوعي. لحسيني من صدق حبيته، قلبي يشبه بيته، وانا زاير جيته. وبشعبان شع وبان ضوى الدنيا خده، حضن الزهرة بهده، هذا حسين بينه وبين الله شقد موده. عقل انتاه اي والله راد يزور ولفه، امشي وبيا لهفه، لاهل البيت فطر سجد جنحي يريد يشفى. تدري الخيمة والماي، سيد كربلاء الجاي، عدهن هالمسا وياي، مولد كربلاء. زين بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. زين بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. والثاني المقترن بانفاسي، باسمه رافع راسي، فأنا العباسي. شفوفه ما ردت ينطيني، خيره تارس عيني، هو المربيني. وبدنياي عاش وياي انا بزوده كامل، ارسم يا ابو فاضل، حيدر بيه ومربي حلال المشاكل، للكرار وارث صار ايمانه وثباته من اول حياته، حيدر قال هالكفال يتكفل خواته. عباس الميادين، تربية ام البنين، فرحة قلب الحسين، مولد كربلائي. بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. زين بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. الثالث قلبي غنى ونادى، ويفجر ميلاده، هلا بزين السادة. سبحانه خالقه سبحانه، جمع كل حسانه، وانبت بوجدانه. السجاد والعباد كلها تظل وراءه، ما يقطع رجاءه، يدعي هواي لان بهاي الله يحب دعاءه. نهر احساس وعلى الناس شفش قد تصدق، يشهد للفرزدق، ابن الزهراء والبطحاء تعرف وطئة الحق. يشهد للحرم كون، والحلو اللي يحجون، هاي الليلة يدرون مولد كربلائي. بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. زين بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. والرابع أكبر بكل معنى، وابن سيد الجنة، جد حيدر جنة. وعيوني والقلب ما عافه، ينسحر من شافه، أحمدية وصافه. يا محلى جل الله ما خالق شبيها، لازم حكمة بيها، شبل حسين قرة عين ليلة تضيع عليها، ما مضروب حسنه يفوق الحسن البرية، درة حيدرية، يطلع غير رامي بخير من بيت الزكية. أكبر وابن الكبار، فارس كربلاء صار، فرحة كل الأحرار، مولد كربلائي. زين بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. زين بالسما هلال، خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال، مولد كربلائي. والخامس هي طفلة صغيرة، وقفة على كبيرة، عم ضواها الديرة. تعرفها كربلاء وشافتها، وردة يم عمتها، وبصدق حبتها. مثل الماس بين الناس عتها المسية، بنت حسين هي رب الكون وحيكون تتسمى رقية. بالأيام. الغيرة. عاشت بجف حسين جفة العشيرة، طفلة وشايل أحلام صارت وردة الشام، الها بهاي الأيام مولد كربلائي. زين بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. زين بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. زين بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. يا قلبي طاير من ضلوعي، أزرع من دموعي، يحكي عن موضوعي. لحسيني من صدق حبيته، قلبي يشبه بيته، وانا زاير جيته. وبشعبان شعوبان ضوى الدنيا خده، قبل الزهرة بهده. هذا حسين بينه وبين الله شقد موده، عقل انتاه اي والله راد يزور ولفه، امشي وبيا لهفه. لاهل البيت فطر سجد جنحي يريد يشفى، تدري الخيمة والماي سيد كربلاء الجاي، عندهن هالمسا وياي مولد كربلائي. زين بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. زين بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. والثاني المقترن بانفاسي، باسمه رافع راسي فأنا العباسي. شفوفه ما ردت ينطيني، خيره تارس عيني هو المربيني. وبدنياي عاش وياي انا بزوده كامل، ارزم يا ابو فاضل، حيدر بيه ومربي حلال المشاكل. للكرار وارث صار ايمانه وثباته من اول حياته، حيدر قال هالكفال يتكفل خواته. عباس الميادين تربيت ام البنين، فرحة قلب الحسين مولد كربلائي. بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. زين بالسما هلال خط الفرحة مرسال، مولد 5 أبطال مولد كربلائي. الثالث قلبي غنى ونادى، ويفجر ميلاده هلا بزين السادة. سبحانه خالقه سبحانه، جمع كل حسانه وانبت بوجدانه. السجاد والعباد كلها تظل وراه. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. صدق الله العلي العظيم. النعم الإلهية التي من الله سبحانه وتعالى بها على الإنسان نعم كثيرة، ولا يمكن للإنسان أن يحصي هذه النعم الإلهية وفق ما قرره القرآن الكريم. ومن النعم الإلهية المهمة التي لولا هذه النعمة لما تكاثرت البشرية ولما وجدت البشرية، ألا وهي نعمة الزواج. هذه النعمة التي ورد الحث عنها عن طريق رسول الله صلى الله عليه وآله، حيث قال: من ارتضيتم دينه وخلقه فزوجوه وإلا تكن فتنة في الأرض وفساد. وورد عنه صلى الله عليه وآله: استعجلوا في ثلاث، البنت في زواجها. أخواننا حجام والنعم منكم إن شاء الله، الله يسلمكم ويحفظكم إن شاء الله. أعمامكم آل أبو حسان آل عبد الحسين جايين وجايبين السادة والجاويد وهاي القامات العلمية إن شاء الله، يردون يطلبون يد كريمتكم على كتاب الله. وسنة النبي محمد وشريعة الإمام جعفر الصادق. وإحنا دائما نسولف ونقول يابا إحنا أهل الرميثة يعني راية وحدة إن شاء الله، وخيمة وحدة. وإحنا نشكر اللي يجدد العلاقة، والعلاقات إن شاء الله موجودة. بالنسبة للحكام يعني ربما البعض ما عنده هاي المعلومة، الحكام خصوصا أهل الرميثة خوال عبد البريد حجي قحطانيتهم حقيقة، فانتم ان شاء الله خوال المحسن مو بس خوال ال بريد حقيقة. ونسأل الله سبحانه وتعالى انه يوفقكم ويوجد الانسجام والوئام والطمأنينة بحق محمد وآل محمد. اللهم محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم وانصر ولدهم مقتدى مقتدى مقتدى. يا الله يا محمد يا علي يا مهدي انصرنا. بالسمه هلال خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال مولد كربلائي. زين بالسمه هلال خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال مولد كربلائي. يا قلبي طاير من ضلوعي، أزرع من دموعي، يحكي عن موضوعي. لحسيني من صدق حبيته، قلبي يشبه بيته، وانا زاير جيته. وبشعبان شعوبان ضوى الدنيا خده، حضن الزهرة بهده. هذا حسين بينه وبين الله شقد موده، عقل انتاه اي والله راد يزور ولفه، امشي وبيا لهفه. لاهل البيت فطر سجد جنحي يريد يشفى، تدري الخيمة والماي سيد كربلاء الجاي، عدهن هالمسا وياي مولد كربلاء. زين بالسمه هلال خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال مولد كربلائي. زين بالسمه هلال خط الفرحة مرسال، مولد خمسة أبطال مولد.